هذا كان أخونا الصالح عجيب الله بن سعيد أحمد كان ينشر أمام حضراتكم الأحاديث النبوية صلى الله عليه وسلم، ولعلكم بإسماع الخطب وبإسماع بعض الأشياء ازعجتم، فنريد نرفع هذه الإزعاج بالأنشودة. فأوجه دعوتي إلى أخين كريمين محمد محسن وعبد المتين، فليتشرفا إلى المنصة وينشدون حول النبي صلى الله عليه وسلم، فجزاه الله عنا وعن جميع المسلمين. مصطفى مصطفى منبع الاصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديبا. مصطفى الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان في أخذه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الخلقاء. مصطفى مصطفى منبع الاصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عتبه لليتامى ديبا. حن قلبي له وهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا بسطا كان تفعله بسمة البسطاء سيد في الكرم قمة في الأخاء. مصطفى